يعني احنا هدفنا في الحياه احنا يعني اللي حاطينه في دماغنا كده، احنا يا جماعه عايزين نموت ونسيب اثر طيب في الحياه. احنا عايزين هدفنا ان احنا نسيب اثر في الحياه. اثر ايه؟ عايزين نسيب الذكرى الطيبه والسمعه الحسنه للناس. ده هدفنا في حياتنا. علماء النفس بيقول لك ايه لما تحب تعرف اهدافك في الحياه تعمل ايه؟ من ضمن التمارين اللي كانوا بيدوها علماء النفس تعمل ايه؟ يقول لك غمض عينيك كده وتخيل انك مت. غمض عينيك وتخيل انك مت والناس اتجمعت في حفله تأبين ليك زي اللي احنا قاعدين فيها كده. طب في اجتماع تأبين وتخيل، غمض عينيك كده وتخيل انت عايز تسمع الناس دي بتقول عليك ايه؟ عايز تسمع الناس دي بتقول عليك ايه؟ غمض عينيك كده واحده. لما عملت التمرين ده وقعدت عايز اشوف طب انا لو عملاء وادي الملوك دي حضرت في الحفله بعد ما انا مت بتاع التأبين هتقول عليا ايه؟ هو ده هدفي. هتقول عليا الله يرحمه ولا هتقول عليه الله يخرب بيته؟ ما هو ده والله الله يرحمه. هو ده هدفنا. لما عملت معاهم وغمضت عيني كده وقعدت احلم كده واقول الناس ايه قاعدين، طب انتوا هتقولوا عليا ايه؟ النهارده انتوا هتقولوا عليا ايه؟ طب بعد ما يحصل الصدمه اصل هو يعني احنا بنتكلم على شيء هيحصل عند كل اي بني ادم اي بشر في الدنيا. هيحصل. دي اهدافنا، مش انتوا بس، انتوا او اي حد في الحياه احنا نعرفه او بنخش ونتعامل معاه. لو غمضنا علينا والناس دي قعدت كده وحضرت، طب بلاش حفله تأبين، لما تحضروا جنازتي هتقولوا عليا ايه؟ كم واحد فيكم انا بتكلم ايه؟ بتكلم غمضت عيني بقى وبحلم، احلموا معايا. انا اقول الله يرحمك. لو حضرتوا جنازتي هتقولوا عليا ايه؟ اقول الله يرحمك. كم واحد هيمشي عليا او كم واحد هيجي يصلي عليا؟ هي دي الاهداف. غمض عينينا ونحس بايه؟ بالاهداف. حتى لو ربنا طول العمر هموت كلنا هنموت. هو ده الهدف. دي اهدافنا. انا بقول لكم دي اهدافنا. لما